السلام عليكم. لا غوسيت ديال اليوم هي كيش بالثومون و لي زيبينار بالطريقه ديالي. كيجي فريمون لذيذ. جيسبر ان شاء الله تجربوه. بيان سور لا غوسيت نبداو بلا بات صابلي لا بات كيش. غنحتاجو فيها 200 غرام ديال الطحين، بيضه، 100 غرام ديال الزبده بالحراره ديال المطبخ، وشويه ديال السكر وشويه ديال الملح. هاد لاباط تقدروا تستعملوها بلي فارس صالي او الماء او الحلوين، لي تارتليت. الوغ لي تارت او لي تارتليت الحلوين بالباط صابلي. كنبداو اننا كنخلطوا هذاك الزبده مع الطحين حتى كنحصلوا على واحد الخليط بحال الرمله. كنرملوا هذاك الخليط مزيان، ابخي كنزيدوا واحد البيضه وكنحاولوا نجمعوا العجين ديالنا. غير هو ما خاصوش يتعجن بزاف، جوست انه يتجمع. الا شفتوه ما تجمعش بحال لوكا ديالي كتزيدوا واحد قياس ديال معلقه كبيره ديال الماء بارد من الثلاجه. صافي كنبقاو كنجمعوا حتى كتجمع لينا العجينه ديالنا بحال هكا. ما خصناش نعجنوها باش ما تجيش مدقصه، جوست تجمع. الوغ كناخذوها وكنديروها في واحد الفيلم اليمونتير وكنحتفظوا بها لمده نص ساعه في الثلاجه على الاقل. انا اون فوا كنديرها هنايا في فيلم اليمونتير كنضغط عليها بيدي مزيان باش كتجمع، كتجيني سهله بحال هكا. كنضغط عليها وكنردها في الثلاجه. اون فوا كدوز نص ساعه كنخرجوا العجينه ديالنا وكنطلقوها في طاوله اللي نكونوا راشين عليها شويه ديال الطحين حتى كتاخذ القياس ديال لو مول فاش غادي نصايبوا لو كيش. انا هذا هو لو مول اللي استعملت، دهنته بشويه ديال الزبده ودرت فيه بابي كويسون. صافي ندير عليه العجين وغادي نشكلو. هذيك العجينه اللي كتشيط لينا في الجناب كتقدروا تحتفظوا بها ما تلوحوهاش، جوست جمعوها بحال هاد الطريقه هكا. ديروا مورسو فوق مورسو او شريط فوق شريط ولويوها على بعضياتها. تقدروا تحتفظوا بها في الثلاجه الا كنتو تستعملوها في لو ميم جور اولا في لي دو جور اللي متابعين. سينو الا كنتو ما تستعملوهاش هذيك الساعه كتحطوها في كونجيلاتور حتى كتبغيوها وتخرجوها تصايبوا بها مثلا دي ميني كيش اولا دي تارتليت. الوغ كنحتفظوا بالعجينه ديالنا في الثلاجه وكنمشيو لافارس اللي غادي نحتاجو ليها بصله اللي تكون مقطعه طريفات صغار، نص معلقه صغيره ديال الثومه. غنحتاجو تقريبا 150 غرام ديال الصومون، والكميه كتبقى على حسب داكشي اللي متوفر عندكم. 3 المعالق كبار ديال لي طوماط سيشي او الطماطم المجففه. الطريقه باش نصاوبوهم انا هنا استعملت دي طوماط سيريس، تقدروا تستعملوا مطيشه كبيره كتقطعوها دي مورسو صغار. هنايا قطعت هاد لي طوماط سيريز اللي كانوا عندي على جوج وكنرشهم بشي شويه ديال الملحه وكندخل ديك المليحه بيدي. الا استعملتو مطيشه كبيره جوست كتقطعوها طريفات صغيورين رقيقين وكديروا ليها المليحه وكتخليوهم كيقطروا في شي شبيكه على الاقل 24 ساعه. يعني ديرهم في الليل والغد ليه تقدروا تعاود كتلقاوهم نشفوا وكديروهم في يطيبوا في الفران. كناخذ واحد شويه ديال بابي كويسون كندهنو بالزيت وكنسرح عليه ديك المطيشه اللي كتكون مشى منها الماء ديالها. كنخليه جوست هذاك الوقيته لانه كينشف ماشي يتحرق ليا، غير انها تنشف وكتكرم. اللي عنده السطح كيقدر ينشفها في السطح. صافي كتحتفظوا بها في شي اناء اللي فيه الزيت وكتسدوا عليها. هنايا درت 50 غرام ديال لا دند فومي مع 50 غرام ديال الصومون فومي اللي مقطعين طريفات صغار و150 غرام ديال لي زيبينار. وكيف ما قلت الكميه كتبقى على حسب كل واحد وشنو متوفر عنده. هنا درت مليحه وبزار وشويه ديال البهارات ديال السمك الا كانوا متوفرين، ما كانوش متوفرين تستغناو عليهم، تديروا غير مليحه والبزار. الوغ في واحد المقيله كنديروا شويه ديال الزيت وشويه ديال الزبده اللي غادي نشحروا فيهم هذيك البصله. اون فوا كتذوب لينا الزبده ديالنا كنزيدوا ليها البصيله وكنبقاو كنحركوا حتى كتنشف لينا ديك البصله وكتشحر. بيان سور البصله مع الثومه. كنزيدوا شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. واحد شويه ديال البهارات ديال السمك كنخلطوا هاد العناصر كامله حتى كتنشف لينا هذيك البصيله وكتحمر كيولي اللون ديالها ذهبي بحال هكذا. صافي كنحتفظوا بها
كنحتفظوا بها حتى كنزيدو نشحروا عاوتاني لي زيبينار. كنزيدو في نفس المقله شويه ديال الزيت وشويه ديال الزبده، وكنحطوا لي زيبينار اللي هنايا ما خليتهمش هكذاك صاينين، قطعتهم تقريبا هكا على 3 ولا على 4 كل ورقه، باش يجيوني شويه صغار. صافي كنشحرهم في المقله، صافي كنخليوهم كينشفوا من الماء ديالهم. هما ما حدهم كينشفوا ما حدهم كيصغروا في الحجم ديالهم. كنزيدوا ليهم شويه ديال البزار وشويه ديال المليحه وشويه ديال لي زيبيس بواسون الا كانوا متوفرين بيان سور. صافي وكنحركوا هاد لو كيش ما كيبغيش بزاف ديال العطريه. الوغ من بعد ما كينشفوا لينا لي زيبينار ديالنا كنحتفظوا بهم حتى هما على جنب، وكنخرجوا لاباط ديالنا من الثلاجه. كنديروا فيها البصله والثومه اللي شحرنا، كنسرحوها على لو كيش كامل. كنزيدوا عليها لي زيبينار اللي حتى هما تشحروا، ما بقاش فيهم الماء باش ما يطلقوش لينا الماء في الكيش. صافي كنحاولوا نديروا هذوك لي زيبينار في الجناب كاملين يغطيو لينا الكيش كامل. ابري كنرشوا لي طوماط سيشي كيجيو فريمون لذاذ، سوا في لي كيش او في لي بيتزا او لي بات كيجيو لذاذين بزاف وساهلين كيف ما شفتوا من قبل. جوست احتفظوا بهم فواحد القريعه اللي تكون ديال الزاج، وغطيوهم بالزيت وتقدروا تخليهم حتى 3 شهور في الثلاجه سون بروبليم، كيبقاو مزيانين. الوغ كنزيدو من فوق هادشي الصومون فري ديالنا، الكميه اللي توفرات عندنا قطعته هكاك دي مورسو صغار وكنحطوه من الفوق. كنرش عليه الصومون فومي ولا داند فومي اللي مقطعين طريفات صغار. صافي دابا هنايا كتبقى اختياريه. انا كان عندي شويه ديال الفرomage درتو، اي فرomage كان عندكم كديروه من الفوق. انا كان عندي شويه ديال لي مونطال درتو من الفوق. بيان سور الا توفر عندكم ما كانش ماشي مشكل، تقدروا ديروا فرماج حمر او اي فرomage. ما كان شي كاع كتقدروا تستغناو عليه ماشي مشكل. الوغ نصايبو دابا لاباغايا كيش اللي غادي نديرو فيها 200 مليلتر ديال القشده الطريه. انا ما كنستعملش الحليب حيت ما كيعجبنيش الحليب في الكيش كيجي ميه. كنفضل نستعمل يا اما الكريم فريش، ولا ما توفراتش عندكم كتستعملوا في بلاصتها الياغورت الطبيعي. كنزيد عليه 3 ديال البيضات. كيف ما قلتي الا ما كانش كريم فريش عوضوها بقياس تقريبا واحد 3 ديال الياغورت الطبيعي، وديروا معاهم واحد النغيزه ديال الحليب اللي جوست تطلق لكم داك الياغورت، احسن ما ديروا الحليب بوحدو حيت كيجي الكيشميه كيطلق الماء. الوغ كنديروا فيه داك البيض مع الكريم فريش وكنخلطوهم. انا زدت شويه ديال لاسيبوليت كتعطي واحد النسمه زوينه، وإلا عندكم حتى الشابات كيجي زوين مع الصومون. صافي خلطت هادشي وغادي نخويها على لو كيش ديالي. صافي دخلته الفران اون فوا طاب نص طيبه كنخرجو كندير عليه فرماج احمر وكنخليه يزيد يتحمر مزيان. وهذه هي النتيجه النهائيه، وبالصحه والراحه.